وحياة الله الدنيا مش ساعتني. مين ميسا اللي شفتها امبارح؟ أنا بعرف صلاح القديم وبحبه. شو عم تستفزني ها ولا شو؟ عم اقول لك عم بتعيد الحركات اللي كانت تعملهم مع أبوك. كفينا اللي فينا والمصايب اللي صارت فينا آخر فترة. أنا حبلي. أنت شو بدك مني؟ تتجوزيني؟ آخر الليل. شو كانت ردة فعله بس قلتي له لا؟ خلص وسام خلص. ويوميا بعد الأخبار على MTV.